في هذه الحلقة غادي نتكلم لكم على واحد المنظمة مجانية مرخص لها من الحكومة الكندية والكيبيك باش خاصة المنظمة الكندية باش تعمل على وظائف وتوظيف عمال أجانب. نعم سيدي، نعمل على عمال أجانب بدون هدف مادي مجانية. غادي تشوفوا في المراحل كيفاش شنو هي الطريقه ديالهم. طريقه مبسطه ماشي صعيبه. دائما خصها تكون عندكم السيره المهنيه ديالكم تكون اجور بالتليفون ديالكم بالكوريال، هادو مهمين، وتكون على النموذج الكندي. رجعوا الحلقات السابقه على باب كندا باش تشوفوا كيفاش تعملوا النموذج الكندي ديال السيره المهنيه لو سي في. الله يخليكم، راه ضروري وكيلعب دور كبير كبير كبير. هاد المنظمه هادي الهدف ديالها هو تجيب اجانب. بهذا المعنى شوفوا معايا à propos de nous notre mission. Nous sommes une organisation sans but lucratif، يعني ما عندهم حتى شي هدف مادي. مموله هذه من طرف الحكومه. هذا هو كيفاش كيعملوا هنا في كندا، كياخذوا المساعدات لي سيبفونسيون من الحكومه باش يديروا هذا العمل. الحكومه ما عندهاش الوقت وكيتقام عليها داك الشيء غالي باش بدات تقلب ودير هذه الامور. كيمشيو لهذه الطريقه ديال كيعطيو الشركات ما هدف مجاني، ولكن راه الحكومه عطيهم دي سيبفونسيون مساعدات qui aident les entreprises canadiennes à recruter des travailleurs étrangers tout en assurant leur intégration et réussite. شوفوا معايا مزيان الله يخليكم. هذا الشيء باش كنجاوب به دائما الناس اللي كييأسوا بعد الناس في كيقول لهم راه بون عقد العمل صعيب، عقد العمل ما تجيش به، كيطلبوا لك مسائل ماديه. الله يخليكم، داك الشيء كله كاذب في كذب. دائما كنقول العقود مجانيه والشركات اللي كتوظف راه بدون مقابل. ها هو شوفوا معايا مزيان. لي زونتربريز كنديان ا ريكروتي دي ترافايور اترونجي، يعني نتوما ترافايور اترونجي عمال اجانب ماشي كنديين. هذه هي المهمه ديالها. هذا المكتب كيسم بالعمال الاجانب. شوفوا هنا diversifier le milieu de travail canadien, faciliter le recrutement, l'intégration et le succès des travailleurs étrangers. شوفوها مزيان الله يخليكم. هيا étranger ها هو باش تشوفوها مزيان. faciliter le recrutement, l'intégration et le succès des travailleurs étrangers باش نعطيكم اليقين ان هاد كاينين مكاتب كيوظفوا العمال الاجانب. ندخل في الموضوع. كيفاش غادي ديروا باش الاختصاص ديالهم لومبلوا ليميغراسيون ابيتاسيون انتيغراسيون الاندماج والسكن. كيساعدوك في كل شيء. يعني هادي تقبلتي وكنتي كتسوفي الشروط. كيفاش غدير ان دوموند؟ فيغ ان دوموند في ميم كتمشي للموني كدير فيغ ان دوموند. كيفاش تعمروا؟ قبل ما تعمروا ومني تعمر تملأ الطلب يعني لا دوموند، اشنو خصك دير من بعد؟ Quand tu te conformes à vos attentes, nous débutons le processus d'immigration. اسمعوني مزيان الله يخليكم. هذا انا كنعطيكم هذا المكتب هذا مهم بزاف بزاف، ماشي بحال الاخرين. هذا مكتب توظيف مجاني. دائما كنقولها حتى كنكررها، مجاني، فابور، غراتوي، فري، غراتوس، باش كيوظف عمال اجانب هما اللي كيتكلفوا لك بالمسائل واجراءات الهجره. Quand le tout est conforme à vos attentes, nous débutons le processus d'immigration. هما اللي كيتكلفوك مسائل الهجره، يعني الاوراق مع المشغل مع السفاره مع مصلحه الهجره. كيفاش كديروا؟ كتمشيو للموني فيغ ان دوموند. دوني بيرسونيل دائما هادو اللي بالنجمه ضروري خصكم تعمروهم، سينو سا مارش با. مدام مسيو هادشي نخليه لكم، وكنعطيكم نصيحه بالفرنسيه ولا بالانجليزيه، ما كاينش العربيه الله يخليكم لان ما غاديش يردوا عليكم. لو برينون، لو نون، لاج ديالك، شحال في عمرك، هو كلشي كيعطيك. كتمشي سيتوينتي جميع العالم. انت مغربي، ها هي الجيري، كاين المغرب، غادي ندير غادي تخرجي المغرب، ها هو ماروك. شوفوا مزيان الله يخليكم. تونس، اي بلاد، طاكيجيكستان، تونيزي، ها هي تونيزي، اي بلد نتوما فيها الجنسيه ديالكم كتعمروا، لان هذا مخصوص ومعمول للعمال الاجانب.
الكوريال ديالكم يعني البريد الالكتروني. علاش كان انسيستي عليه ودائما كنركز عليه؟ لان هنا فاش كيتعاملوا هنا في كندا كنتعاملوا بالكوريال ايميل جيميل. تليفون غالبا تليفون صغار يعني ماشي بزاف. كوريال كتدخلوا وكتعاود تدخلوا يعني سي نوت فوا كونفيرمي الكوريال. تليفون اوبليغاتوار كتشوفوا النجمه يعني خصك تدخل تليفون. شي ناس جاوني شي تساؤلات بعض المرات كيقول لي واش نكتبوا ديك 00 ما تكتبوش ديك 00 كتب جو سي با كتب على الكود ديالكم كيف كتحطوا في الدوله ديالكم. انا ما عرفتش كل واحد الكود ديالهم بحال المغرب 06 66 بحال هكا غادي تكتب ديك 066 راه هما عارفين ما تدخلش لو كود كله حيت كيعرفوك من المغرب الكود. حنا ما كدير تليفون اوتوماتيكمون كيدير لوجيسيال كيمشي ديريكتومون للدوله كيدير الكود ديالو. نيفو سكولاريتي ها هو اش عندك اش قريتي كلشي راه هو كاين هنا غادي تدخلوه لان هادشي كيهمكم. الدومين ديتود اش قريتي لا جيني لا بيوشيمي جو سي با ترونسبور لا سونتي بو نابورت. بغيتي تجي شي حاجه كدير وي وغادي يعطوك هنا شوفوا ما عندك والو غادي دير نو. نيفو سكولاريتي اكسبيريونس بيرسونيل بروفيسيون فاش خدام دابا حاليا الاكسبيريونس واش بغيتي تجي شي اكسبيريونس هنا غادي هو المهم عندي. شوفوا راه كاينين نجمه شوازيغ ان سي في. هذا الموقع ما غاديش يصلح لك ولا يكري لك ولا يصايب لك سي في بالعربيه يفا با كريي ان سي في. خاص يكون السي في ديالك موجود يعني الي بخي يكون عندك في الاورديناتور ديالك ماشي ويكون على النموذج الكندي ماشي النموذج العربي الاوروبي الاسيوي. سا مارش با ما خدامش داكشي. رجعوا الحلقه السابقه راه كاين كيفاش تصيب ان سي في سيره مهنيه ذاتيه بالعربيه على النموذج الكندي مهم جدا. رجعوا له لباب كندا وشوفوا كيفاش تصيبوه باش يكون عندك سوفغاردي اونغيجستري في الاورديناتور ديالك. دير شوازيغ ان فيشي وتمشي تجبدو فين كاين وتدخلوه في الموقع هنا. وهنا كومبرينسيون اورال هي اللغه ديبيتون انترميدير. شوف اللغه ديالك كيفاش كتكتبها وكيفاش كتكلمها. اي لغه لونغلي تاعي واش كتكلموا داكشي لان كيديروا لكم ايفالياسيون كتبوا داكشي. دائما حطوا هنا كومونتير سيبوزون كيف قلت لكم تكتبوا شي حاجه قليله كمثل moi je maîtrise pas trop la langue anglaise mais je peux comprendre un peu point merci bonne journée. بحال هكا بتي كومونتير. هذا سيبوزون شي ناس ما كيعرفوش لونغلي بزاف كيفهم شويه ولا كتب ان بتي كومونتير. ها هي هذه كتنساوها راه في الموقع الحكومي ديال jobs.com في الموقع الاخر اللي عطيتكم انديد في اي موقع راه خصك تكروشي هاد جيلو. ما كروتيش عليها راه حتى حاجه واخا تبقى تكليكي على انفوي سا مارش با ما يخدمش. كتكروشي لان هنا راه كتشهد على راسك انك موافقتي تصيفط المعلومات الشخصيه ديالك والسي في ديالك لهذا المكتب التوظيف المجاني. لا ما درتيهاش سافا با انفوي. انا ما يديش لي انفوي لان ما دخلت والو. ما تنساوش كروشيوها ونقرها. دير اكس علامه خانه املأ الخانه بالعربيه سي سا املأ الخانه وكدير لي ما انفوي. ها هو كومون فير اون دوموند. لو سيت كارير سون فرونتيير ها هو كارير سون فرونتيير راه خاص دائما خاص بالاجانب العمال الاجانب. صافي كتجيو لهنا المنيو بغيتو اي حاجه ها هو انديفيدو اونتربريز. عندكم ما ديروا بونتربريز كتمشيو لانديفيدو اكاي فير اون دوموند غتمشيو فير اون دوموند. ها هي نو جواندر بغيتو تتصلوا بهم ها هم سيبوزون بغيتو تتصلوا بهم ها هم. انا ما كنصحكمش تعيطوا ليهم ولا تتصلوا بهم لان ما غادي يفيدوكم بوالو. لو نون لي برينون غالبا الناس لي ريكروتور وهاد الناس المشغلين والار اش ريسورس ما عندهمش الوقت باش يبقى يجاوب راه كيجيهم المئات والمئات. يعني بلا ما تتصلوا بهم ما عندكم ما تضيعوا وقتكم وتضيعوا لهم وقتهم. غادي تمشيو ديريكتومون انديفيدو يعني انت كشخص ما عندك ما دير شركه فير اون دوموند وتعمر لا دوموند ديالك. ها هو تعمرها دقه دقه وخذوا وقتكم سيليكسيوني بشويه بشويه اون فوا انفويي بالسي في ديالك. نتمنى لكم حظ سعيد لان هذا كيف قلت لكم كارير سون فرونتيير مكتب توظيف مجاني لوبريكاتيف يعني ممول من طرف الحكومه الكنديه والمقاطعه الحكومات كيباك وما غيرها هو اللي كيتكلف بالعمال الاجانب. كنشكركم وكنتمنى هذا الفيديو يعجبكم.
إلى الفيديو المقبل. السلام عليكم، الله يعاونكم.